سيمبلكس وهي بتبدا كانت حلم غريب، شباب جايين من الصعيد. انا فاكر كويس اول مره كلمت حد بقول له احنا بنفكر نصنع مكنه CNC، قعد 5 دقايق يضحك في التليفون. شكرا معالي الوزير دكتور احمد على الحضور، والله يعني شيء فخر وشرف لينا كلنا، وشكرا لكل الساده الحضور. شرفتونا ونورتونا واسعدنا وجودكم. انا مش عايز اقول كلام مكتوب، عايز اقول حاجه من قلبي. سيمبلكس وهي بتبدا كانت حلم غريب، مش حلم صغير، كانت حلم غريب ان شباب جايين من الصعيد، من جامعه من الصعيد، يفكروا ان هم يصنعوا مكنه، والمكنه دي بتتصدر. انا فاكر كويس اول مره كلمت حد بقول له احنا بنفكر نصنع مكنه CNC. انا يعني قعد 5 دقايق يضحك في التليفون. انا فاكر الضحكه لحد دلوقتي. في كل مره بشوف حاجه صغيره بتكبر، كل مقر بيتعمل، كل مستودع بيتفتح في دوله، كل مكتب، كل معرض، كل حاجه صغيره بنروح نتحرك فيها، ببقى فخور جدا جدا جدا. ولكن افتتاح المصنع النهارده خطوه مختلفه تماما جدا في حياتنا كلنا في سيمبلكس، خطوه حلمنا بيها من 2020 واحنا بنفكر ازاي المصنع ده يتفتح وازاي هنحط كل حاجه صغيره فيه. انا مش مصدق وانا واقف النهارده وهو بنفتحه، عايز اعيط من الفرحه. وعايز اقول لكم والله محدش حاسس باللي جوايا. انا بقالي 3 ايام من الخوف والرهبه مش قادر انام. عايز اشكركم جدا جدا مره تانية وثالثه، وبقول لكم ان شاء الله استنوا سيمبلكس في خلال 2 سنين من دلوقتي بتكون بتفتح مصنع 4 أضعاف ده في المساحه ان شاء الله تعالى، برضه في العاشر من رمضان. مهما حصل من ظروف ومتغيرات احنا مصممين ان احنا ننجح، مصممين ان المنتج صنع في مصر يكون بيلف كل دولة في العالم، وكل مرة حد يشوف المنتج ده ما يصدقش ان هو متصنع هنا، ونجر ورانا شركات كتير ومصانع كتير ان هي تفتح وتروح وتصدر وتصنع، عشان بجد بسهولة احنا نقدر. شكرا جدا لكم.